بالحلقة الجاية. صرت أعرف الحارة ودخليجها والمنيح والعاطل فيها. معقول ينعرف قاتل رشدي بيك؟ ليش عم تسأل؟ بدي أعرف مين هو القاتل يا سي فادية. ما بدي اتجوز ولا صبي. بيت جدي بالجزء الثاني من الاثنين للسبت 7 المساء على الجديد.